السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ المهم راه ولفتكم بزاف وولفت كل نهار خاصني ندير لكم فيديو. لقيت راحتي في هذه القناه، لقيت راحتي بزاف. يعني انا من النوع اللي كيعجبني نهضر، كيعجبني نخرج داكشي، كيعجبني الا كنعرف شي حاجه نبارطاجيها مع الناس. اذا لقيت راحتي في هذه القناه. كما كتشوفوا عندي اليوم وصفه اللي انا متبعاها لوليداتي في البرد، ومتبعاها ليهم، نفعتني بزاف ودابا تسالات ليا وبغيت نديرها، وقلت علاش ما نبارطاجيهاش مع البنات. يعني انا هذه الوصفه متبعاها 9 سنين، دابا 9 سنين وانا كنديرها، ما عمرها ما خطاتني. فين ما كتسالى كنعاود عاوتاني ندير واحده اخرى. المهم البنات، كنبغي اولا نشكر البنات اللي التحقوا بالقناه، كنقول لهم مرحبا والف الف الف مرحبا. مرحبا بكم في القناه ديالي، وكنتمنى ننال الاعجاب ديالكم. البنات انا راه واخا يكونوا عندي يعني غير 10 ديال البنات ويكونوا يعني كيستافدوا مني وكندير منهم دعيوه زوينه، راه هذيك هي الفرحه ديالي، هذيك هي الفرحه ديالي البنات. المهم ندوزوا البنات على بركه الله. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا معايا هاد المقادير طبيعيين وزوينين وغنستافدوا منهم 100%. انا غادي نقول لكم قبل ما نقول لكم البنات قبل ما ندوزوا المقادير، يعني غادي نقول لكم اللي عندها الضغط عالي، ولا الطونسيون، ولا البلاد بريشر اللي بالانجلش، ما ديرش تومه ولا ما تقويهاش، حيت عارفين حنا الثومه كتطلع الطونسيون. واقيلا انا ماشي طبيبه، ولكن انا غير يعني من كنسمع الناس اللي عندهم طونسيون ما خصهمش ياكلوا الثومه، الله اعلم، ما عرفتش. المهم انا هاد الوصفه كنت بديتها في الاول غير بالثومه، غير بواحد المكونات، زدت عليها انا، يعني زدت عليها اضافات، ويعني وزوينه نفعاتني. البنات ديال الميريكان، حنا كنمشيو هنايا للطبيب ديال، يعني الطبيب ما كيعطيناش الدواء للدراري الصغار. كنشوف بعض الاخوات وبعض صحاباتي هنا كيمشيو يجيبوا الدواء من المغرب وكيوكلوه لولادهم. لا، علاش هنا حنايا كيعطوناش الدواء؟ حيت هذاك البيبي خصو يربي المناعه، هذاك الشيء. علاش؟ شنو كيعطونا الدواء ديال سخانه وصافي. ربيو وليداتكم بالحاجه الطبيعيه كما رباونا والدينا حتى حنا، راه ماشي كنا كل ساعه كيدونا للطبيب، كنقولوا كيدونا للطبيب. كبرنا حتى حنا بالمخينزه، كبرنا بالعشوب، كبرنا بالحامض، كبرنا بداك الشيء الطبيعي. هذاك الشيء اللي مكبره عليه وليداتي. واخا راه عندنا الطبيب هنا فابور، الناس اللي عندهم لاو انكام ولا الدخل يعني قليل عندهم، يعني الطبيب فابور. ومع ذلك ما كنتاجهش انا للطبيب بزاف، ما كنتاجهش ليه، كنتاجه لهذا الشيء الطبيعي ديال العرب ديالنا كما كنقولوا، الحاجه الطبيعيه والحاجه اللي كناكلوها ما نخافوش منها. المهم ما نطولش عليكم البنات، حيت راكم عارفين ماشي كنبغي نطول الفيديو ولا كنبغي نجبدكم عندي ولا لا. انا اي حاجه كنشوفكم غادي تستافدوا منها كنبغي نقولها. هكا مع صحاباتي قبل ما ندير القناه كنبقى نهضر بلا سوالات، كنشوف يعني الحاجه اللي غادي تفيد هذاك الانسان كنحاول نقولها ليه. هادشي اللي كاين. المهم البنات، كما كتشوفوا عندنا هنا الجنجر اللي هو سكينجبير طري، وعندنا هنايا القرفه، وهذا القرنفل والخزامه. كما قلنا عندنا هنايا القرفه اللي هي السينامون، وعندنا القرنفل اللي ما عرفتوش شنو هو بالانجلي، وعندنا المخين هذه الخزامه اللي حتى هي ما عرفتهاش شنو سميتها بالانجلي، ما حالش واش عندهم. المهم عندنا هنا تومه، 4 ديال رؤوس التومه، عندنا كاس ديال زيت العود، وعندنا نص كاس ديال الماء، وعندنا هنا داك السيروب اللي خدينا داك النهار ولا السيرو ديال سكينجبير، وعندنا هنا مانوكا هاني اللي هو العسل ديال ملكه النحول. هذا العسل خطير. اللي ما عندهاش البنات هذا ممكن ديروا اي عسل حر موجود عندنا في المغرب. ما لقيتوش العسل الحر لا هنا لا في المغرب وما عندكمش باش تشريو هذا، ديروا العسل العادي، ماشي مشكله البنات. المهم يكون طبيعي شويه، ماشي داك العسل ديال السكر ولا داك العسل اللي يعني راكم عارفين علاش كنهضر. المهم البنات غادي ندوزو باش نوريكم كما قلنا الطريقه. غادا نحك الثومه
واللي بغات دير سكينجبير انا حطيته لكم، لان اللي ما عندهاش هذاك السيروب ديال الجنجر سيروب اللي هو سكينجبير سيرو، ممكن ديروا هذا سكينجبير. ما عندكمش البنات ما ديروش، ما عندكمش سكينجبير ما ديروش، ماشي مشكل. ما عندكمش قرفه ما ديروهاش، ما عندكمش قرنفل ما ديروش. انا هادو ثلاثه يلاه زدتهم مع هاد كورونا، هاد الوصفه البنات نفعاتني بزاف. كما كتعرفوا احنا دابا راه ولينا عايشين في واحد الرعب اللي الحمد لله على هادشي اللي عطانا الله. عايشين واحد الرعب فيما كنكحبوا ولا كيضرنا صدرنا. انا كيضرني صدري بزاف، ما عندي حساسيه ديال المهم حساسيه كيضرني صدري. كان هاد الوصفه عرفتوها البنات، راه ماشي غنكذب عليكم، اقسم بالله كنكون كنكحب صافي يعني شاداني واحد الحساسيه في شكل اين فوا كنشربها بحال كنكون كنكذب. جربوها البنات، وراه ماشي غير هضره يعني، راه بزاف البنات يعني راه عارفيني هنايا اللي مرضت بالكحبه ولا بنتها ولا هذا ولا هذا البرد كنقولها ليها بحال كتكون كتكذب. الحمد لله ما بغيت حتى حاجه غير دعوه زوينه البنات. المهم ندوزو، انا راه فيا قلت لكم قوت الهضره، خلينا ندوزو للمقادير. المهم البنات هنا حكيت الثومه اللي درتها بالقشور ديالها، ودرت شويه ديال سكينجبير غير شويه، حيت غندير سكينجبير الاخر اللي قلت لكم سيروب جنجر اللي هو السيرو ديال سكينجبير، وما قويتش بزاف. ودرت هادو عويدات ديال القرنفل، راكم عارفين مع هاد الحمله ديال كورونا راه هاد القرنفل مفيد بزاف البنات. ودرت قد هكا ديال الخزامه، قد هكا اللي غيهزوا لكم هاد ثلاثه ديال صافي، ماشي بزاف غير ثلاثه غير هكا صافي. وداك العويات ديال القرفه، ودرت الكاس ديال الزيت، ودابا غادي نزيدو الكاس ديال الماء وغنديروهم البنات في البوطه يطيبوا. انا غادي نوريكم كيفاش. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا درتو على العافيه، اللي خصها تكون مهيله البنات، ما تكونش مجهده بزاف. لاش باش ما يديرش هذاك سميتو ماشي تحرق ويبقى لكم الماء. حنا ما بغيناش غير الماء، حنا درنا الماء باش نحصلوا على واحد السيرو اللي هو مشروب طبيعي. ما بغيناش الماء، بغينا الماء يتبخر وديك الثومه تطلق داك المواد ديالها وكلشي يطلق ببعضياته، فهمتوني؟ المهم غادي نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش كيكون هذا السيرو من بعد ما كيطيب لينا، وان شاء الله غادي نوريكم نكملوا مع الطريقه ان شاء الله. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا راه غادا كتشرب داك الماء كيتبخر مزيان، يعني مزيان غادا مزيان. كما كتعرفوا البنات راه الثومه مضاد حيوي طبيعي اللي هو انتيبيوتيك طبيعي البنات. كما كتشوفوا راه زوينه هاد الوصفه غزاله يعني عن تجربه. وكما كتعرفوا دابا كورونا راه ولينا يعني الحمد لله بدلتنا هاد كورونا، راه دارت فينا في الحقيقه خير. شحال من مرة ما كانش جالس معها راجلها، شحال من وليدات ما كانش كيشوفهم باهم، جلس معاهم ديك الفتره ديال 3 شهور ديال الحجر الصحي. خلاتنا نراجعوا نفوسنا بزاف يعني كنا عايشين في واحد النعمه وما كناش حامدين عليها الله، كنا ديما نغوتو ديما نشكيو، والحمد لله عرفنا بالقيمه اللي كان عطينا الله وما كناش حامدين عليها. يعني انا كندوي على راسي ما كنعممش، يعني كندوي على نفسي. شحال من حاجه كانت عندي زوينه وكنت كنقول لا علاش انا حنا راه كنا فينا هاد النفس اللوامه. المهم من باب الهضره، المهم من باب النصائح البنات، راه خصنا نقيو قلوبنا وخصنا نقيو نفوسنا، عاد نديرو يدينا نديرو ليهم معقيم ونديرو داكشي، حيت ربي كيجازي كل واحد على قد نيته. وغنبقى مقابلكم انا تيتحرق هادشي. المهم ها نتوما كيف ما شفتوا راه بدات كتحمر، غادي نحركوها بحال هكا يعني راه مزيانه غادا حتى تبان لكم ديك الثومه كلها تحمرات. ها هي قريبه توجد ان شاء الله، وندوزو باش نكملوا. المهم ما تديوش عليا الا خرجت لكم على الموضوع، انا راه كنهضر كيعجبني نهضر طالقه وصافي. المهم هادشي اللي كاين، ندوزو باش نوريكم التتمه ديال الوصفه. هكا البنات خصها تكون، شتي بحال هكا، شتي منين كيتحمروا داكشي كيتحمر داك الثومه وداكشي وكيتبخر داك الماء، راه كيبقى غير السيرو. انا غادي نوريكم الطريقه التتمه ديال الطريقه.
هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا السيرو ولا واجد ليا، باخا غنزيد معاه داكشي باش غيزيد يزينو ويعطينا بحال السيرو اللي كنشريو نيت من الفرماسيان ولا من الفرماسيان العادي. المهم البنات هنا كنزيدو كما قلت لكم معلقه ديال العسل. هاد مانوكا هاني اللي كيطلع المناعه البنات. هاد مانوكا هاني راه زوين، واخا غالي راه زوين بزاف وكيطلع المناعه الاكثريه للناس اللي فيهم السرطان. كنصحكم به لانه زوين كيطلع المناعه، حيت كنعرفوا صحاب السرطان الله يشافيهم ويشافي جميع المسلمين كتهبط عندهم مساكن المناعه. ودابا البنات غادي نجيبوا داك. المهم البنات سمحوا لي تقطعت ليا الشارج في الايباد وداكشي علاش انا راه زدت سكينجبير. داك هذا السيروب ديال سكينجبير اللي قلت لكم اللي هو السيرو ديال سكينجبير، زدت معلقه وكنبقى نخلط. البنات هادشي خصو يدار وهو سخون باش يذوب العسل ويذوب هذاك السيرو ديال سكينجبير اللي هو المهم جينجر سيروب خصو يذوب. ها انتم كيف ما كتشوفوا راه ما كيبانش معاكم في الكاميرا، ها بحال السيرو ديال الزنقه اللي كنشريو، وهذا كاع غني وكيجي لذيذ البنات. يعني بناتي انا كيشربوه، يعني كيشربوه عادي، ما كيقولوا لي لا خايب لا والو. في الاول اللي كانوا ما كيبغوش كنت كنقوي ليهم العسل، كنت كنزيدهم العسل حيت العسل هذا طبيعي ما عنده ما يدير ليهم. المهم البنات هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكنتمناو ديروها لوليداتكم، راها غتفيدكم بزاف بزاف بزاف. انا البنات ما كنديرهاش في الثلاجه، كنخليها غير برا، ما كنديرهاش في الثلاجه، كنسدها باحكام يعني مزيان بحال هكا وصافي، وكنديرها كنحطها في شي بلاكار عندي فين ما كنبغيها كنمشي نشرب منها. يعني فين ما تحسوا براسكم صدركم شدود عليكم بحال الضيقه ولا هذا، كتمشي كتشربيها زوينه، معلقه جوج معلقات ماشي مشكل، شربوا فيها راه غزاله. ونزيدكم حاجه اخرى ما عرفتش شنو كنت بغيت نقول البنات، اللي بغيت نقول لكم هو ملي تكونوا كتنظفوا البنات بعدوا من جافيل. راه جافيل ولا الكلور هو المسبب الرئيسي في الله يستر في المرض ديال الرئه، الالتهاب في الرئه ولا ميكروب في الرئه راه غير من جافيل. ودابا مع كورونا حاولوا تبعدوا من جافيل، حاولوا تبعدوا منه، راه مضر بالصحه بزاف. انا بعدا كيضرني بزاف واكثريه في صدري. بعدوا منه البنات على الاقل بعدا تدوز هاد كورونا والله يدوزها ان شاء الله بخير وعلى خير. المهم البنات كنتمنى نكون خفيفه ظريفه واستفدتوا مني شي حاجه اللي فادتكم واللي دارتها وجربتها لوليداتها. ادعي معايا شي دعيوه زينه، انا هنا انا كنستافد منكم وانتم كتستافدوا مني البنات. انا ونستوني وحيدتوا عليا داك الهم ديال الغربه وكل شيء، وانتم كتستافدوا مني بداك الشيء اللي كنعرف بتجربتي المتواضعه في الحياه. يعني راه دابا 14 عام ديال الزواج طالعه في 15 عام، يعني راه استفدت بزاف ديال الحوايج غادي نبارطاجيها مع الناس اللي عاد مجوجين ولا الناس اللي ما كيعرفوش ولا اي حاجه. راه كلنا البنات ما كناش كنعرفوا، راه ما كذب عليك الكذب يقول لك شي وحده تزادت معلمه 100% كل شيء الحياه الزوجيه راه كتبغي الصبر وكتبغي تعلمي وكل شيء بالاراده البنات. الا عندكم الاراده باش تعلموا الحاجه اللي كتنفعكم وتنفعكم في حياتكم الزوجيه ولا حياتكم العائليه راه غتعلموا ليها. وكنتمنى البنات المهم تشاركوا هذا الفيديو مع صحاباتكم مع الاهل الاحباب يعني وتكونوا ديما معايا في القناه وتهلاو في راسكم وما تنساوش ديروا الجرس، تفعلوا الجرس باش يطلعكم ديما الجديد وتدخلوا عندي القناه الا كنت كنستاهل ولا كنتو يعني كتحسوا بالراحه عندي. والمهم خليكم الليل هذا نمشي نعس، تهلاو في راسكم، نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله.